Ich habe keinen Bock, keinen Bock, keinen Bock. Ich habe keinen Bock, keinen Bock, keinen Bock. ها، ايش رايك؟ راي مينون خالص، مينون رسمي انت. باركوت وقيط، حر، شمس علينا. لا، ايش رايك قصدي شون. شنو شو؟ ترشون هالشكل بيطردونك، بياخذونك مستشفى الميانين. schön بالالماني يعني حلو. وانا ايش عرفني الماني؟ تكلمني الماني؟ انا امي المانيه، راضع من بقرة المانيه. Und dann, und dann, und dann, und dann. لا تقعد تغني. يعني وبعدين معاك؟ بعدين شوف، انا انسان عندي مشاغل وايد لازم اروح اسويها، انا انسان قول وفعل. فعل؟ ايش قوله؟ خنطان خنطان، انت مينون. أوه، وخر عني. تعال تعال، وين وخر عني؟ انت وين ذالك؟ وين مولد كذي؟ انا بروح احث الناس على انهم يقاتلون مع هتلر. انت حث نفسك، سو حق نفسك محثه سو. انا بخلي الناس يموتون اللي ما يستاهلون. انت وين تموت؟ وين تموت؟ تموت انت نملة ما تقدر تموت يا خالي. لازم نذبح الناس السيئين هاي ناس اللي ما في منهم فايده من المجتمع. هاي مجتمع لابس تيشيرت كابتن انت وبتطلع يقولون مينون عليك انت. انا ايش فيك انت؟ لا يبا، هذا مايكل مو هتلر. ها. يا الله اخلف علينا، الله يستر على سوينا مصيبة، هالولد يجيب سمعتنا بالارض. Moin! Was hast du? كفو سلنقح. Genau das! احترم نفسك عاد يلا. انا قلت هذا تربيتي، تربيتي، شماخر شماخر. Nein! Nein! اي nein، اي nein، انت ايش قاعد؟ انت شماخر شماخر، اسمعك من راس العاير صار اي شماخر. أوه. Hey, was hast du? فرفرتوه؟ ما فرفرتوه ولا غيره، خلصت الحرب. Richtig! غشتش غشتشاش غشاش، ان شاء الله تتغشغش بغشك. ايش اللي بدش؟ ايش اللي بدش؟ خلصت الحرب. هتلر weg! شنو بقي بك؟ انتهى. Oh Mann! اي لزوم نبلغ الشيخ بسال. لا درى الشيخ درى، ابشر درى، انت امشي معاي درى الشيخ درى.